السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. البنات كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو هذا في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله جبت لكم وصفه زوينه بزاف، وصفه طبيعيه للتخلص من السعال او الكحبه. الناس اللي عندهم الصدر ديالهم عامر، الناس اللي كذلك اللي كتخرج لهم هذيك الكحبه اللي كتكون محبوسه في الصدر ديالهم. هاد الوصفه البنات وصفه طبيعيه مجربه 100%. هاد الوصفه البنات هي باش يعني كنا كنتعالجوا حنا من الكحبه، كذلك كنعطيوها لوليداتنا. هاد الوصفه زوينه بزاف، كتنقي الصدر كيف ما قلت لكم، كتزول داك الكحبه اللي كتكون ناشفه. كذلك كتنقي الصدر. الوصفه زوينه البنات، الا تبعتوها من الاول حتى الاخر يعني بنفس الطريقه راه كتعطيكم واحد النتيجه اللي زوينه. ويعني والوصفه راه تعملوها حتى الوليدات الصغار، هي ما تكثروش لهم الوصفه، ما تكثروش لهم هاد يعني الكميه. بقاو معايا البنات حتى لتتمه الفيديو باش تعرفوا على المكونات اللي كما قلت لكم طبيعيه ومتواجده عندنا في المطبخ ديالنا. اول حاجه البنات كنحتاجوا في هذه الوصفه هذه هي الثومه. من الاحسن البنات تكون الثومه الحمراء كما شفتوا. الثومه الحمراء راه كتباع يعني في كنمسحوا الثومه من الغبره، يعني كناخذوا الثومه وكنمسحوها من اي غبره كانت لاصقه عليها. يعني كناخذوا هاد الوصفه البنات كنصاوبوا غير واحد الكميه اللي قليله. من الاحسن صاوبوا الكميه اللي بغينا عليه، يعني تقريبا اسبوع، الكميه اللي تكفينا مده اسبوع حتى الخمس ايام، يعني ما نفوتوش هاد المده هذه. كنحتاجوا تقريبا 4 الفصوص ديال الثوم حتى ل5 الفصوص اللي كناخذوهم وكنوضعوهم في واحد الكاسرون، واحد الكاسرونه او واحد الاناء باش نوضعوه فوق النار. من بعد ما غلات ليا يعني ديك الثومه طابت تسلقات، كيف ما يمكن لكم البنات تاخذوا الثومه وتفوروها، يعني تفوروها في الكسكاس كيف ما تنفوروا الكسكسو، يعني في اي برمه او في كاسرونه كنوضعوا واحد الكسكاس وكنفوروا فيه الثومه باش تبقى محافظه على جميع المكونات اللي فيها. كما شفتوا البنات من بعد ما تسلقات الثومه كناخذوا واحد الفورشيت او واحد المعلقه وكنمعكوها، هي كتكون طريه يعني كتكون ديجا راه طايبه، يعني دغيا كتهرس لينا. يمكن لينا نعملو فورشيط راه دغيا كتمعك بها. وكان كنأكد البنات انكم عملوا غير يعني مقدار ديال 5 ايام حتى الاسبوع، يعني ديروا واحد الكميه اللي هي غير قليله تستافدوا منها واحد الاسبوع. من بعد عاوتاني خذوا يعني 4 الفصوص الثوم حتى ل5 الفصوص وعاودوا تاني فوروهم وعاودوا تاني الطريقه كما غنوريكم دابا. من بعد ما تمعكوا لينا مزيان يعني كنحصلوا على شكل بوماد. الثومه الا فورناها البنات راه دغيا كتولي بحال الزبده، يعني كتولي طايبه مزيان. كما قلت لكم الا ما بغيتوش ديك الريحه اللي كتكون مجهده يمكن لكم تسلقوها. الناس اللي ما بغاوش ريحه الثومه تكون مجهده بزاف يعني ما تيقدروش على الريحه ديالها، يمكن لهم يسلقوها كتحيد هذيك الريحه ما كتبقاش مجهده بزاف. كنعملوا واحد المعلقه كبيره ديال زريعه الكتان. زريعه الكتان البنات هي هذه اللي كنغسلوها، يعني كنقيوها وغير كنمسحوها، عاد نطحنوها في الطحانه الكهربائيه. حتى هذه البنات يعني هذه الوصفه هذه بما اننا كنوضعوا فيها زريعه الكتان، كيف ما عرفتوا زريعه الكتان دغيا تتاكسد البنات، يعني ما ديروش واحد الكميه كبيره، حضروا كميه اللي تقدكم مده 5 ايام فقط او اسبوع، واستعملوا هاد الكميه هذه وهاد الكونتيتي هذه وتناولوها. عاد عملوا تاني يعني واحد الكميه اخرى. ومع ان هاد الوصفه هذه البنات راه الا داومتوا عليها مده اسبوع، يعني كل نهار كتاخذوا تقريبا راس معلقه من هاد الوصفه هذه بالليل تكون اخر حاجه كنتناولوها، راه كتزول لينا الكحبه كتنقي لينا الصدر. كما شفتوا رجعوا دابا الوصفه كناخذوا معلقه ديال العسل. العسل البنات يكون طبيعي، كنأكد ان العسل النحل يكون طبيعي 100% طبيعي، اما تاخذوه من تعاونيات او تعرفوا المصدر ديالو، يعني يكون طبيعي ماشي عسل السكر. كما قلت لكم البنات هاد الوصفه هذه يعني صاوبوا الكميه اللي تكفيكم مده اسبوع، راه تعملوها ما يعني مده اسبوع صافي الصدر تاعكم كيتنقى، ما كتبقاش عندكم ديك الكحبه الجافه. الناس اللي عندهم السعال الحاد وصفه غزاله بزاف البنات، تجربوها وغادي تعجبكم بزاف. كنضيفوا ليها يعني معلقه ديال زيت الزيتون. زيت الزيتون البنات الفوائد تاعو الغزاله بزاف، حتى هو كينقي لينا الصدر، يخلصنا من السعال اللي تيكون جاف. كنخلطوا المكونات نخلطوهم مزيان باش يندمجوا مع بعضهم.
كما قلت لكم البنات، هاد الوصفه هادي نعملوها حتى للدراري الصغار، يعني نعطيو للدراري الصغار حتى هما فقط راس معلقه او اقل، يعني نعطوهم غير شويه فاش يجيو ينعسوا راه كافيهم، لان الثومه راه اونتي بيوتيك لجسم الانسان، وصفه اللي غزاله بزاف. كما شفتوا المكونات اللي فيها، مكونه البنات كيكملوا المكونات اللي في هذه الوصفه هذه غزاله بزاف. يعني من بعد ما تجمعوا لي المكونات كاملهم، كناخذ واحد القرعه نتاع الزاج وكنوضع فيها هذا الخليط هذا. يعني كنحتفظ هاد الوصفه هذه او هذا الخليط نحتفظ به في الثلاجه في واحد القرعه نتاع الزاج اللي كتكون مغسوله ومنشفه، من الماء البنات، يعني كنكونوا غاسلينها مزيان ومنشفينها من الماء باش ما كتفسدش لينا الوصفه، باش ما كيخسروش لنا هاد المكونات. صافي البنات كما شفتوا هكا، وكنعاود نعمر عليها بواحد شويه الزيت، يعني مقدار ديال معلقه الزيت باش نحتفظ بها في الثلاجه. صافي البنات كنجمع الخلطه، وكنحتفظ بها في الثلاجه. بالنسبه لطريقه يعني التناول ديالها، كنتناولوا راس معلقه صغير قبل ما نجيو نعسو، تكون اخر حاجه كنتناولوها، عاد كنتغطاو وراه البنات الصباح ما كتحسوش بهذيك الكحبه اللي كتكون حاصله لكم في الصدر. كنتمنى البنات تكون عجباتكم الوصفه ديالي ديال اليوم، لانها وصفه طبيعيه، وصفه ديال هذا الوقت هذا، وصفه رائعه جدا. وإلا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه ديالي وباقي ما اشتركتوش، كنتمنى تشتركوا عندي في القناه وفعلوا الجرس باش تبقاو توصلوا بكل جديد. وبالنسبه لهاد الوصفه هذه راه هي يعني بديل ديال الادويه، وصفه اللي طبيعيه البنات تستعملوها وما عندكم مناش تخافوا منها. المكونات كما شفتوا طبيعيه 100%، وراها وصفه زوينه، راه كتنقي الصدر، كتليق حتى الناس الكبار والوليدات الصغار، يعني جميع الفئات العمريه، غير ما نكثروش ليهم. بالنسبه للوليدات الصغار ما تكثروش ليهم. وتكون اخر حاجه يعني كيفاش نجيو نتناولوها، تكون اخر حاجه هي هاد المعلقه هذه اللي كناخذوها يعني قبل ما نعسوا، وكنتغطاو. وان شاء الله في الصباح كيجيكم هذاك السلوكه اللي كيكونوا في الصدر ديالكم، او هذوك النغانغ اللي كيكونوا في الصدر، يعني كتنقي لكم الصدر، كيخرج لكم هذاك الشيء هكذا كتشوفوه حتى كيخرج. يعني وصفه رائعه جدا البنات، الا داومتوا عليها راه في مده اسبوع او اقل كتعطيكم واحد النتيجه زوينه. كيف ما عرفتوا الثومه راها اونتي بيوتيك، كيف ما يمكن لكم يعني تدوزوا هاد المعلقه هذه تدوزوها بواحد كاس ديال الحليب اللي كيكون دافي، يعني كاس الحليب اللي كيكون دافي، تاخذوه بالليل قبل ما تجيو تنعسوا، تكون اخر حاجه كتناولوها. كنأكد عليها يعني الوليدات الصغار عطيتهم هاد الوصفه هذه يقدروا يقول لكم بغينا نشربوا، ما تعطيوهمش يعني الماء من وراها. وكنتمنى يا ربي يشافي كل واحد كان مريض، وكنتمنى تكون عجباتكم الوصفه ديالي اليوم، والى اللقاء.